السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير، صحة جيدة. اللهم صل على سيدنا محمد ابن عبد الله، ما ضاق امر الا فرجه الله. مرحبا بكم في قناة عالم ليلى. نصاوب معكم ان شاء الله هذه زيت علوانه اللي غزاله، خديتها هذه من عند لاله الله يرحمها ويوسع عليها، كانت كديرها لنا ضروري فاش كيبان الزيتون مسكينه كانت كتصاوب، الله يرحمها ويرحم ميمتي ويرحم جميع المسلمين. غادي هذا عندي كيلو د الزيتون، غادي نزيد كيلو اخر، غادي ندير 2 كيلو ديال الزيتون، وغادي ندوزو ان شاء الله التحضير. ها هو من بعد ما جبدته من الفران باقي سخون، درتو في الفران حمرتو شوية، المهم حتى دار شي ساعتين هكاك هو في الفران، العافية مهيله، عطا واحد الريحة غزاله. المهم تقرمل تقاتت، تندقو تندوز نشارك معكم الطريقة ديال الدقان. هذا عاود هو غادي نديرو في الفران بحال هكا، كان راه حتى اللي بيضة ولا قهويه، وهذا غادي نديرو عاود ان شاء الله حتى هو في الفران. من بعد ما نخوي اللاطه ندير حتى هذا يتحمر، وغادي نشارك معكم ان شاء الله الدقان وتشوفوا معايا شنو الشكل النهائي. غادي هذا من بعد ما جبدته من الفران حمرته، كان بحال هذا عندي ودرتو في الفران. حتى هذا غادي نديرو في الفران نحرقو بحالو، راه درتو هذا الفوق شوية وعاود نزلتو لتحت تقرصت. دابا ان شاء الله غادي ندقو بالحجر بالعظم بكلشي، غادي ندقدقو مزيان باش تشوفوا ان شاء الله علوانه كيفاش كتصاوب. دابا غادي نهرس هادو كندير بسم الله، شفتوا بعضهم كلشي. ونبقى هكا ان شاء الله حتى نكمل ما ندق كلشي. كاينه اللي تحرقات وكاينه اللي بقات، وما يكرهش هذا الفران د العواد. الفران د العواد كيجي كي يقرطو. درتها في الفران د الغاز، وحده حارقه وحده لا، ولكن شي باس مازال غادي نطيبو. هو غادي نهرس هاد نبقى هكا بنفس الطريقة بالعظم بكلشي، انا كنأكد ونعاود بالعظم بكلشي، يعني نهرسو بالعظم بكلشي. غنبقى نفس الطريقة حتى نكمل ان شاء الله، بلا ما نطول عليكم الفيديو. المهم نتمنى الفكرة تكون وصلت. هذا علي نكملو، بقى غير شي حاجة هما كندقو ندير هنايا كلها دقيتها. دابا بقى هاد شوية نكملو، وغادي ندير عاود هذا نديرو في الفران. هذا راه قليل ماشي بزاف، درت الاول درت كثير، هذا بقى شوية. هذا دغيا بالسلامة غادي يتحرق، ونديرو في الفران. المطالب باش يساعدني على الفخار. ها هو غادي ندير فيه هذا الزيتون اللي دقيت، غادي نديرو يتبخر، وغادي تشوفوا معايا ان شاء الله من بعد ما يتبخر. تريد من بعد ما يتبخر واحد الريحة فنه فنه طالعه. هذاك الماء اللي تبخر به غادي نكبو عليه. اهو نخليه يبرد ونعركو. ها هو بقيت كنعرك بهاد المغرفه مع سخون، ما قديتش ندخل فيه كيما هو، من الاحسن يتعرك باليد، كي ما قديتش نعركو باليد. بقيت هكا كندعقو، ودخلت هذاك الماء كله فيه اللي درت. الا شفتو طيب كنعركو مزيان. غنخوي في هاد الزيت، راه حطيتو البرمة وبديت بحال كنشحر فيه. من بعد ما عركتو غادي ندير هكا. شوف الزويته، اللهم بارك، اللهم صل على سيدنا محمد ابن عبد الله. ما بقى امر الا فرجه الله. فعلا هو سخون ما قديتش نعصر. تبارك الله الزويته هابطة تبارك الله، اللهم صل على سيدنا محمد. ها هي غادي ندير شي زليفه وننزلها تقطر فيها الصلاة على النبي. ها هي سخونة، قهرتني بالسخونيه. غادي نديرها كيما قلت لكم زليفه، وغادي ننزلها فوق منها، وغادي نحاول نتقلها بشي حاجة ونخليها حتى تاخذ حقها، في ما يبقى فيها حتى شي حاجة. ها هي غادي ندوز للشي الاخر اللي بقى، عاود نفس الطريقة نحرقو. الله اكبر، غادي تحرقها بالنار. غادي نخليها الحجيره باش ضربت، نخليها تقطر هذه على خاطرها. وهذه نفس الطريقة غنديرها في، راه عجنتها مزيان بيدي تبارك الله حتى حسيت بالزيت خارج، بقات الزيت كنعركها قليله كتسخن. شوف تبارك الله الزويت، شوف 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 شوف، اللهم بارك اللهم بارك. فهمت. هذه دابا غادي نديرها في الطنجره، غادي نحرقها ونرجع نصفيها بحال سميتها اخرى. ما بقيت فيه باقي الماء، رجعته عاود وخصو يتحرق مزيان. بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بارك اللهم بارك. وهو خصو يتحرق ما يبقاش فيه قطرة الماء على اساس باش ما يطلقش الماء في الزيت. حتى داك قبيلة هبط لي المرجان بزاف وعاودتو. تبارك الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله، ما شاء الله. كما شفتوا الزويته يمكننا نديروها في دارنا. هذه ماشي زيت، هذه علوانه حيت محرقة. علوانه كتجي غزاله كالفطور او ال goûter casse-croûte في العشية، وغزاله صحية الذات، شي حاجة اللي خلاوها جدودنا. هذه كانت لاله الله يرحمها ويوسع عليها، في هذا النهار كانت كتصاوبها الحبيبة، كانت كتعصرها بيديها، كانت كتحرقها في الطنجره وتهز وتعصر بيديها. الله يرحمها ويوسع عليها ويجعل لها دوك اليديدات في الجنة ان شاء الله. كانت كتخرج الذهب من يديها تبارك الله ما شاء الله. هي تبارك الله ما لقيت لها جهد، حرقاتني في الحقيقة، بدا لي حرقنا بالنار. ها هي بحدي كان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. تبارك الله يا ربي. غلبتني غير بالسخونيه، ما زعما كون لقيت لها الجهد ما شاء الله تحط لي هادي. مازال الاخر شعلت عليه كاع الفران يتحرق، عجبتني في الطنجره تبقى نحرك ما شاء الله. الموسم الزيتون بالسلامة هو غادي يبان، علاش الانسان ما يحرم راسو حتى من حويجه. هذا عاود تنعاود نحرقو، محدي كنحرق وهي كتطلق، محدي كنحرق. ها هي تبارك الله زويته ديال الفن، ديال الفن وعلى رويحه. مازال نحرقها ان شاء الله عاود هذا ونعاود. محدي كنحرقها وهي كتعطي، محدي كنحرقها وهي كتعطي. هي غادي نرجعها عاود ان شاء الله للبريمه. الصلاة على النبي. هذاك التبخار بحال رطبت داك الزيتون مع درتو في هذا. واللي ما بغاش يدير الطريقة دابا نعاود نشارك معكم طريقه اخرى ان شاء الله، طريقه اخرى ان شاء الله ديال العلوانه. هي عاود نرجعها للعافيه، نبقى نحرك هذا حتى نشوف الزيت كتكسكر، كنشوف الزيت كتكسكر كنطفي عليها وكنديرها. ها هو من بعد ما وجد جا الزيت ديال الهبل. تقريبا واحد 2 كيلو د الزيتون. راه شنو حطات لي ومازال ما كملتوش، ضيقت الوقت وهذا بغيت نكمل نشارك معكم، نكمل معكم التصوير. شد الفن وشي حاجة اللي عرفتي اشنو درتي، شي حاجة طبيعية ما فيها لا غش لا خداع لا حتى شي حاجة. ها هي زويته د الفن كي اليوم كي غدا، ماشي هذا الشيء اللي كيبيعوا. الله يكون معنا. هذه علوانه ماشي زيت بلديه، علوانه. راكم غتشوفوا الطريقة ان شاء الله في الفيديو. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما تنسونيش واحد ال like واحد commentaire، وبالصحه والراحة. الى فيديو قادم ان شاء الله.